بالنسبة للبغرير ديال القمح، دقيق القمح الكامل، تدير واحد 3 ديال الكيسان ديال الطحين ديال الزرع او دقيق القمح الكامل. تنديرو معاه واحد معلقه صغيرة من الملح، تنضيف واحد نص معلقه صغيرة من السكر سنيده، تنضيفو كذلك واحد المعلقة كبيرة ديال الخميره الفورية، تنزيدو واحد المعلقة كبيرة ديال الدقيق او جوج معالق صغار، كذلك تنضيف واحد الخماره ديال الحلويات من فئة 8 غرام، تنضيفو الماء الدافئ. حنا درنا 3 ديال الكيسان ديال الزرع، الطحين ديال الزرع، تنديرو 4 الكيسان ديال الماء الدافئ.